أحيانا بعض الناس يرى في المنام أنه في البحر وسط أمواج متلاطمة، ويركب سفينة معينة أو قارب معين، ويستيقظ من النوم قلقا خائفا، لأن البحر معروف أنه هو أمواج متلاطمة وهموم قد تصيب الإنسان، فيستيقظ وهو قلق. وأنا أقول لهذا الشخص: إذا كنت في وسط هذا البحر على سفينة لا تقلق، لأن السفينة في الحلم معناها بإذن الله تعالى النجاة. قال تعالى: فأنجيناه وأصحاب السفينة.